بونجور. بونجور، هاي أنطوني. نحن وين وخبرني كل شيء. نحن هلا بسكيورز، ذوق مكايل. أول شيء بدي أقول سوري على اللي صار، وحاسين كثير مع العالم اللي تضررت من وراء الانفجار، ونحن أولهم. وحبينا نساعد، بما انه شفنا في كتير عالم تشردت من بيوتها، كتير عالم تضررت. حبينا نساعد على قد ما بنقدر. رح نعمل ساندويتشز على قد ما بنقدر، والباقي قرر حدا يساعدنا ويشتري ساندويتشز نحن حسبنا له اياهم على الكوست، يعني مش ربحانين ولا ألف، بس لنساعد هالعالم اللي تضررت، لانه نحن بارت منهم. وبدي اعزي كل الشهداء اللي ماتوا، وبدنا نقول لكل مجروح او منصاب الله يشفيه بأقرب وقت. ونحن من سكيورز رح نجرب قد ما بنقدر نساعد، يعني كل يوم عم نجرب نعمل، عم نجرب قد ما فينا نقدم سندويشات على قد ما بنقدر، على قد استطاعتنا. يعني كل يوم عم نجرب نقدم بين 100 و 200 ساندويش ننزلهم على بيروت، كرمال هالعالم اللي تشردت وما عندها حدا يقويها او حدا يقدم لها اكل. قررنا اليوم كمان مثل ما امبارح عملنا 100 ساندويش، اليوم قررنا ندوبلهم ل 200 من بعد ما اجى كذا حدا ساعدنا. وهذا اللي بدي اقول لكم اياه. جود مورنينج. قلت لكم رح نعمل اليوم سندويشات، لكم كيف صرت هون. سكيورز قطعت لعندهم الجمعه الماضيه، ما صورنا يوتيوب فيديو، حطينا صور على انستغرام تقريبا من جمعتين، وكنا اتفقنا مع شيف جان، هلا بعرفكم عليه، انه على اساس نطلع على دير الاحمر. على حلقه دير الاحمر السنه الماضيه فيكم تحضروها مع جان، فقلت له اكيد ما رح نطلع على دير الاحمر، اكيد ما في عيد هيدي السنه، شو فينا نعمل سوا؟ قال لي يلا انطوني، نحن كلنا على الارض وكلنا عنا كونكشنز وكلنا بدنا نبلش نساعد. فخلينا اعرفكم على شيف جان اللي كمان عنده اكونت على انستغرام، كيف صرت هون، شو عم بيعمل، كيف عم بيساعد ببيروت ونكفي البرن. هاي انطوني، انا بدي اقول اول 3 شغلات. اول شغله، مكتبه لانطوني، يعني مكتب نوغارليك اونيون مكسر مثل كل المكاتب. ومن امبارح يحب الشمال كان بالمنصوريه كمان، واليوم جاي من الشمال تيوزع سندويشات، ما حدا احسن من حدا. ثاني شغله، بدي لكم بليز ما حدا يحمل اكل وينزل على الجميزه، ما حدا يحمل اكل وينزل على مر الخايل. نسقوا مع الجمعيات الان جي اوز او احكوني، انا عم حاول نسق بين يلي بده يقدم وجمعيات الان جي اوز، هن بيهتموا بالتوزيع. اذا مش ان جي اوز في الكشافه، وعم بقلكم في كثير عالم محتاجه، وفي كثير مع حلات صار في كثير اكل. ثالث شغله، بدنا نقطع هالمرحله كلها بقد ما فينا اضرار وكثير قوايا رح نكون. جان بدي اقول لك انه رجعوا الايام، رح نعمل لحمه مع بعض هون، بروفيشنال لحمه، بتشوفوا حلقه دير الاحمر، رح نعمل كل شيء مع بعض. انا اليوم عامل لك سربريز، جاي اقول لك انه اول شيء بدي اقول لك ميرسي قليل، لانه الساندويش عم بيعطينا اياه ب 3000، يلي هو كوست يعني مع كل التعب وكل الشغل انجع، عم بيطلع حق الغاز والزيت واللي هو، وعم بيحط من عنده كثير. فبدي اقول لك اليوم جايب لك معي 3 مليون حق 1000 ساندويش، بتقسمهم مثل ما انت بدك على كم نهار اذا بتلحق تعملهم، وان شاء الله يوصلوا عند الاشخاص اللي عن جد عايزه. كنا عم نحكي الموضوع انه في ناس عايزه ما معها تشتري ساندويش، ما معها تشتري، وفي كثير اكل بمحلات ثانيه عم بيروح للمتطوعين اللي اساسا المتطوع انه معه اذا بده يشتري، او انه بدنا نعطيه، بس ما ننسى الناس اللي قاعده ببيوتها يلي خسرت كل شيء، اللي عم تنام على الارض. ف انتم عم تنسوا على الارض هذا الموضوع. 100%. جريت، ثانك يو انطوني. بدنا نشتغل مضبوط. اكيد. يلا فرجينا شو رح نعمل اليوم. انا فايت لازم اليوم رح نعمل 200 ساندويتش، هن طووق. بلشنا فيهم من الساعة 10. هلا البروسس مبلشة بالفرايز، الطووق على الجريل، الشباب هون عم تبلش تجهز لتلف. مثل ما بتشوفوا الطووق بشهي، عم نشتغلهم من قلبنا، عم نشتغلهم كأنه
اوردر. يعني بطاطا انتم بتعملوهم اكيد فريش. فريش بوتيتوز فريش كلهم بوتيتو. بلشوا ينعملوا سندويشات حتى هون تشيكن فريش. سندويشات بطاطا عم تخلص الدجاج كمان Exactly. مثل ما بتقدم سيم زيت المارينيشن، سيم زيت الشغل، ساندويتش. زيت كاني عم بقدم لزبون، عم بقدمهم للعيال المحتاجه لتحت. يعني زيت الساندويش عم بيطلع وفيها محبه. ساندويش مثل ما بنعطيها عاده بمحبه للعالم لزبونات سكيورز، حاطين فيها محبتنا وحاطين فيها تعبنا للساندويش تنقدمها للعالم اللي عن جد محتاجه اكل. السندويشات مثل ما شايفين 2 خبز، الكول سلو، الكبيس، العده كلها سوا، ومشي حط لهم توم كمان. لا بلا توم. بلتو نو جارليك نو اونيون. ايه ما يتضايقوا يعني تقدروا يكفوا شغل. لكن 200 ساندويش طاووق اليوم حنخلصهم. مزبوط. و- امبارح ومشي. كمان قدمنا 100. واليوم صراحة وقفت اوردرات. يعني بعتذر من زبونات سكيورز لانه ما عم برد على التليفون، عم بدق التليفون ما عم برد. بس تنعطي كل مجهودنا كل طاقتنا تنخلص هال 200 ساندويش وينزلوا لعند العالم باسرع وقت لما نتاخر على العالم. فبدي اعتذر بذات الوقت من زبونات سكيورز لانه ما عم برد على التليفون. اول ما نخلص اكيد بفتح التليفون برد عليهم وبنعمل لهم اطيب اكل واحسن سيرفيس. جون كيف بلشت انه انت اليوم عندك بتشتغل بشركه وهيك وفجاه لقيت حالك على الارض عم تركض بين جمعيه وجمعيه، كيف بلشت؟ طلع انفجار، كنا على الارض، صاروا يدقوا لي اصحابي في هون ختياره هون كذا. اول ساعتين ثلاثه مشينا الحال، ورجعت طلعت على البيت لان عرف بلبنان في عالم بعقده. نزلوا انطرت ما عملت شيء، طرت لتاني نهار. تاني نهار سبحان الله التليفون هو لحاله بيشتغل، بلشوا يجوني تليفونات بدنا سندويشات، مين بتعرف؟ مشيت الاوبريشن. بليز اي حدا بده اكل بده سندويشات بليز بيحكوا لنا على رقمي، مبدئيا بتعرفوني فيكم تفوتوا على الاكونت لعندي، وهلا رح نقطع الرقم كمان. تاني شغله اهم شيء عم نعمل نرجع نتابع اذا كل السندويشات عم بينأكلوا. حتى حدا عم بيقول عم بقدموا سوفت درينكس ومي، بليز اهم شيء كل السندويشات تنأكل ما ينكب ولا شغله. ثانك يو. طلع على بالي كله فريش. Even the fries fresh. والقصه سريعه يعني 200 ساندويش رح يخلصوا ان نو تايم. صحيح. الدجاج يعني صرنا سوا على اللايف 8 دقائق صار خالص 15 ساندويش. واو شباب ولا انطوني يوريكم. كمان في بالمقابل الشباب كمان عم يشتغلوا على ال 100 الثانيين، هون 100 وفوق 100. يعطيك العافيه. الله يعافيك. لازم تقلع على بيروت هلا بعد ربع ساعه، واحدة بعد ونص ربع ساعة تنتين لأن- لازم الكل يتغدى. مزبوط. نحن اول ما يخلصوا الساندويتشز رح نبلش نضبوا لبيروت. طيب خلينا نستفيد من هالظرف. خبرني سكيورز كيف فتح، شو الفكره، بشو مشهورين، اللي على باله يجي يكون عندكم. سكيور صراحة بلش بفكرة كنت أحب كتير الميني سكيورز اللي هي تشكيلة تقريبا من كل شيء. ما كنت أحب آكل شيء سنجل ايتم، كنت أحب آكل كذا ايتم. فبصراحة ما قدرت أعمل هيدا الايتم لأنه طلع كوستو كتير عالي. بعدني لهلا عم بشتغل عليه، بس بذات الوقت له 4 سنين البروجي عم يتحضر. 4 سنين ابرم مع كل المطاعم. جربت جيب يعني اكثر ساندويش فاميليار بلبنان، اكثر ساندويتشز العالم بتحبها، وجربت اشتغل على تيست جديده، تيست منا موجوده بالسوق. يعني اذا بيجوا يذوقوا عندي اني ساندويتش موجوده بالسوق رح يلاقوا توتالي ديفرنت تيست عن السوق. سريعه قصتهم.
ليش بياخذوا وقت مع مرتي اكثر من هيك؟ لازم تجي نهار على سكيورز لنعلمها كيف السرعه بتكون. اذا بتسمعني بتصدق ما بنعمل طاووق بالبيت لانه ما باكل توم بس. طيب برجع بذكركم نحن وين؟ نحن بسكيورز بالزوق، واليوم عم نعمل 200 ساندويش بمساعدتكم وبدعمكم للبنان. عطيتهم حق 1000 ساندويش، يعني الله راد 200 هلا على اول 5 ايام يلي هي بالوضع اللي كثير صعب. الكل العالم هلا عم تنظف والغبره عم بتطلع والحجار عم بيطلعوا، وان الله راد بيوصلوا على الاشخاص اللازمه. بليز خبرتك جا على الارض، ليش في اكل بمحلات اكثر من ناس؟ ليش في مرات صليب احمر ما وصل له بس وصل لناس ثانيين؟ ليش عجقت شوي وكيف رجعنا نظمنا الموضوع؟ امبارح بالليل الساعة 9 كنا عم ننزل سندويشات حد المستشفى الكارانتينا. عن جد في ناس كثير جوعانين قالوا لنا الصليب الاحمر بالسايد تحت ما كان عندهم اكل لان دليفري ما عم بيقدر يفوت. وصلنا لهم السندويشات اوفر انبسطوا. اللي عم بصير هو اللي قلته من الاول، التنظيم. بالجميزه كلنا بنعرف اسم الجميزه واسم مرمخاي انه هونيك متضرر، لا بيروت حواليها كله متضرر. عم نحمل اكل عم ننزل لتحت بمجهودات فرديه، مجهود فردي عن جد ثانك يو جايز. بس بليز نسقوا مع الكشافه مع الان جي اوز كلهم، هن عم بنظموا الموضوع. انا اليوم الصبح ما سالت، اعطوني اوردر 500 منقوشه نزلت لهم اياهم على المطار وفليت، ما بدي وزع، هن بيهتموا بالموضوع. بروح شوف للدور، هيك كلنا فينا نعمل. انطوني كثير ثانك يو. شو بدي اقول لك يعني ثانك يو. طيب نحن رح نكفي. بدي ارجع اذكركم عم نشتغل مع ليبانيز فود بانك، عم نوزع 500 منقوشه بالنهار. امبارح عملنا 1000 بورسيون اكل سخن رز مع داوود باشا. اليوم كفينا على السندويشات، بس الاهم والمرحله الاصعب يلي هي رح تبلش ابتداء من جمعه الجاي، رح نبلش نعمر نرجع البيوت، نسكر ابواب العالم اللي قاعده بلا قفول. فهيدي المرحله الثانيه. اليوم كتر خير الله في اكل صار كفايه، رح نكفي. بس خليكم لانه ابتداء من جمعه الجاي اول ما هيك تروق شوي الاوضاع رح نرجع نفوت بيت الله راد، او اليوم بعد الظهر او بكره رح نكفي مع الكشافه انت نشوف شو احتياجات العالم، خاصه الكبار بالعمر يلي هول البيوت القديمه، خاصه بهالمنطقه كل البيوت قديمه صار لهم سنين او اجارات قديمه وفجاه لقوا حالهم الحيط قشط عليهم او الباب عم بيهز. يعني من المكتب عندي بخبركم يلي هو سوبر تكنولوجي وتعمر من اقل من 3 اشهر شو صار بودره. فكيف بيت قديم صار له اكثر من 20 سنه. طيب اني واي وين صرنا بهالسندويشات؟ صاروا فوق فرجيني. بلشوا يخلصوا الساندويتشز. بدنا نبلش نضب الناس اللي على بيروت، وهول اول 50 خلصوا، ومن فوق 50 يعني بدك تعتبر اول 100 خلصوا. بضل في 100 بدهم 10 دقائق كمان بيكونوا خالصين. نحن بهذا الوقت رح نشيلهم، بس بليز شاف حطهم على البار. نبلش نحطهم في صوت المقلية والفرايز بشهي. هول البطاطا كلهم سوا هوم ميد هاند كات، ما في شيء مجلد، بينقلوا قليتين تيعطوهم قرشة مضبوطة. انا كان انطوني بس كان بدي اقول للعالم انه مش عايزين دونيت. بصراحة بس يدعمونا. بمجرد ما داقوا الساندويتشز تبعنا يعتبر انه دعمونا، ونحن منا لحالنا بلا دونيت. كل يوم قد ما بنقدر رح ننزل ساندويتشز للعالم. فبدي العالم تجي تذوق الساندويتشز، بذات الوقت بتكونوا عم بتساهموا نعطي اكل للعالم اللي عايزه اكل. هذا اللي حبيت زيده انطوني. ثانك يو سو ماتش. ثانكس. طيب انا رح ترجعوا تسمعونا عم بحكي اجين اند اجين والناس اللي ما فهمت ليش اليوم طلعت على الشمال، والناس اللي ما فهمت ليش اليوم طلعت على محل نقيش. كل التركيز نزل على بيروت، بس لبنان صار له 7 اشهر بحاله كثير صعبه. في جوع، في فقر بكل ضياع لبنان، واهم شيء ما ننسيهم. فرح تشوفوني ببيروت اكيد، لانه بدكم انه ننزل على بيروت، لانه لازم بيروت توقف، لانه اللي صار الكارثه الكبيره تبع بيروت مهمه. بس الاهم ما رح ننسى الضياع، من هيك ما رح ننسى المونه، ما رح ننسى المحصول الزراعي اللي تعبت فيه العالم على شهرين واليوم ما عم بيقدروا يبيعوه، ما رح ننسى الايتام، ما رح ننسى الختشاريه. فخليكم معنا كل يوم رح نكون او من ضيعه او من بيروت اجين اند اجين. فبتمنى تكونوا مبسوطين وعم تفهموا اللي عم بعمله. يلا انا لازم كفي لانه ناطرينا بعد الظهر بالكارانتينا عن الاراد، وهالسندويشات عم بينضبوا ونازلين دغري لتحت. يلا باي. مبدئيا بنشوفكم ببيروت. السندويشات رح ينضبوا كلهم.
سي يو نكست تايم رح نعمل شيء كثير حلو بعد. اكيد يلا نتلاقى باي. غير مره. ثانك يو انطوني.